عادة أفكار نيرني أو نحصل الصور حين غيرنا بزح أي جبرنا أنا قاع نافوتو وقيدي فوتو نيرة مالتي بدحريو مس عاركو علاليني إنه تعاركو قاعد قبل مشتقلو ناتي فيديو أو نيرو سلازي تعاركو النواي دويلو فيديو خمسة لما 100 شحوي لأغلي ويأتي ويكعت فيديو بوست خول أيه تقول عاود حفروا من كواوي إنيو كم زي بقى مالت بخمسة عينت بتحسس وزورة دك أنا استيو الله أيه نيلك سلام فتوات خاتلتي كعب سلام متصاحب لو معلتي بزح فيديو أينو حلكم إنها بزحاونها كبلكم الزكاة أما نجار نخس معكم قل كندي أنا قدمي أك حلفة زي دلخو حنتخم حلال فاز دلخو نجار نافكاري خنيت الآخا حفرت كنيت الآخا زبل نجوه يزرب اللي بكله بمنفساوي بعالماوي بسلام بخرستيان بكلهم عينت ممهران بكلهم عينت نتأفتي سوشيال ميديا تم حلال فيو نجوه محلالف نجوه عا تحني غايا أفكاري حيزولا هيوتي يدحنوني بجاهم مخرو بجاهم لمن وزبل نجوه يقات سمع تماساسا لنجوه تحني قامويتا تماساسا لنجوه تماساسا لي قات سمع وينم ترجم زلون أيقونني لس لزحاسوكو زعوازا أبزي كلا إسالساي معلتي أب سدت عد عرب أفكاري حفرتها سلزحازلات حني قامويتا تواهيلو أب سوشيال ميديا فيديو تاتان فوتو تاتان ززاور زلو هيوان أي صراحكم بزح نتاف سوشيال ميديا نسر حلا غني يوجد ترجم أيبلوني لون سلزحاسوكو كرياخ اللهو فيديو تاتا فوتو تاتان وعل أبزي خبصتو أيدل لهون بقى سمعنا سمعيتي سندع بغالات نوعلو قلصو أيدلن أجر جن كبلك كنزدلي أيت الأخازبل تزاريولي جن أنا خم حلال فازدلخو قدمنا بزي حاونا فيديو مخدنا ولا موبايل كنا يبعلي خن موبايل ولا أبيد كنت حزو موبايل أكل كن أيت غرز أكم زي حاجة قات إموزل لخجات ميخل موبايل كن كسرقة كن يخل كتشات وتغلا ولا دليت كن وقفايل سلزغمت اتتفلت وأكل كن موبايل كن وعلو أيت غرزو أيكون عنده نفس الملأ موبايل كنس كم قليل أنت تطفي أو يسبب تحيزو واسي كحفر زخل كتعسى كن زخل نجار نوعلو موبايل كن أي تقمطه كتدلو تقول خن أوجل أفايل يقمطيو صباح أفايل تقميطو زنبر أفايل ترخيبو هيوت كن كم زي حاجات إموازل خجات ما كن سلزخل أيكونن دوت صباح حدار جبر الليك مرعوني يلكن زحسب كن أودي أكل كن قريص كن عراقات كن تريف كن مسداد ولا موبايل كن أي تحزة بقى أكلنا نفولت أنا ودي خن قال أكلي فولت أي موبايل نوعلو تقرصو أي بالخنن زقاتم زفلت أنا جار سلزول أبزي كزارة وسلا زيدلو مالتي سلازي زي أحنت خم حلال فلكن سلزدلو خويا أنت هيقاتي مو كم يكون تهتلا بحافشة إزود أنت تزارة وكني حيش ناوك بلكم يب سناي مكتتال سلام كبرات تقطعتلتي جزاز حق أو زغل التسلست معلتي حنت حفتنا عرسات فيها فيديو تتحيز لي إلى مالتيو بزح جزء دخيمنا روريمنا مالت أنا بزو بودايزي بزو حون بوشتي بزو خمسيوم عينت نجار سلز موصني بالتعمي روريو مالتيو دك أرست حواتي حدا قال بجبرة ولا توم دك توعتيو سي سددالنا خمام عينت أكشن زوري دك توعتيو تقلالا كتبلكو أمنا تقلالا كتوعهم كم زي اللغن بزح جزء حبير إيه مالتيو أن حنت حفتنا ون كابدي سببا مال أختي ليه خات اللي لا دمس خلنا نتفيدلا سلام جزاس حوي بجغابا تقدس كامل لسلي نبركتنا ناب زيد صحيفنا يرجنكم لسلي أي كألونيا تولزلا أوكي زيدنا بركتها قاعد أما مسج لزوجهم بيزخوني خوليهم أنا خم لسلي كمالتيو أنا أبكبير شنكتي يزلله حدا أفكار نيرني أبدي سافا زنبر بحدا كابنس أن نحصل الصور حين غيرنا بزح أي جبرنا أنا قاع نافوتو وقيدي فوتو نيرة مالتيو بدحريو مس عاركو علاليني إنه تعاركو قاعد أمي موبايل شيء اللي أتفل إنه تعاركو موبايل مش شطلو ناتي فيديو أو نيرو سلازي تعاركو النواي دويلو فيديو خمسة لما 100 شحوي لأغلي ويأتي لي ويكعت فيديو بوست خول أيه بلنا له تعاركو قاع أوردي بولي كي نيرو بستفعل على السلكنا جبرة يفرار حن له يا تبلزلا سلازي تقول عاود حفروا من كواوي إنيو كده خلي يدلنا ساعات مهنياتو بوش تصحيف اللي خي ملص اللين نجر جن زو فيديو شر جورلو حفروا من كواوي حواتي مالتيو زقول أوردي تو فيديو شر كي تجورا إلى أنا ريكاردن صحيف اللي ملقو مغنياتو زي تحسوا وزلكم دك توعتي حواتي مالتيو حنت قلت نستيت عرق أنا وصيخا بوست خسفلا خلخا أدي خان دستاوس حفت خان دستاوس سو حن قوت ولدن قول عند دستاوس تمساسالي قحايو تمساسالي نبرتيو تمساسالي سو النتي زلون نمنتاي انا جن بقى خندس كع خندوزي زاكل چكانات كوينا اتندك انستو
ሓደ ወዲ ተባዕታይ ቪድዮ ዕርቃን ቀሪጽኪ من ገዛ ፈቃድ ክትሰድሉ ናይ ማን በቃ ሓደር ክገብረኒ ክወልድ ክዘምድ የጽባሕ ንጎይል ክድኺ በቃ ተሓስባ ድኽን ከምኡ ተሓስባ በቃ እግዚአብሔርን በቃ ከምዚ ዓይነት እንትናት በቃ ንኽተውግዑ ለዓርሱስ ይሕፍር በቃ ኣብዚ ዘመን እዚ ከምዚ በቃ ማለት ከምዚ ዓይነት በተሓሳስባ ዝወረዳ ደቂ ኣንስትዮ ኣለዋ እየን ኢልካ ኣይትግምትን ምክንያቱ ኣብዚ ቴክኖሎጂ ማለት ኩሉ ትምህርቲ ኣብ ኢድካ ኣብ ሞባይልካ ዝመፀሉ ሰዓት ከምዚ ዓይነት ክትወርዳን ክትዋረዳን ከለኸን ብጣዕሚ ዝሕዝን በዛ ክንተጠንቀቃ ጥንቃቄ ግበራ ሰውነትክን ባዕልኽን ክብራ ሓደ ወዲ ተባዕታይ ጥውከሪ እኒ ወይ ከዓ ገሊጽኪ ዕርቃን ስለድለ ተይልኪ እዚ ወዲ እዚ ቁም ነገር ከም ዘየድልየክ መጫወቲ ከም ዝደልየኪ ምንም ዓይነት ገጽ ክትውየ ከም ዘየብልኺ ክሕብረክ ይደሊ ስለዚ በዛኹም ሸርላ ገበርኩም ዘንሕዋትና ክጥንቀቃ ግበሩ ማለት እዩ ሓፍትና እውን ኣብ ከቢድ ጭንቂ እየ ዘለኹ እያ ትብል ዘላ ስለዚ ሓውና እዚ ቪድዮ ተሰሚዕካዮ ወይ ከዓ እዚ ቪድዮ ተበፅሒካ ፕሊስ በጃኻ ኣነ ኣዲስ ኣበባ ከም ዘለካ ይፈልጥ እየ እና ኣዲስ ኣበባ እዛ ቪድዮ እዚኣ ተሰድካያ ከም ዘይለቀካ ትፈልጠለካ እግዚአብሔር ምስክሬ ኣይለቀካን መምህር እውን ክንገብረካ ንኽእል ኢና እዛ ቪድዮ እዚኣ ተሰድካያ ማለት እዩ በተለይ ኣብ ዘህ ሰዓት ፌደራል መንግስቲ ከምዚኦም ዓይነት ነገራት እዮም ዝደልዩ ዘለዉ መርኣያ ኣብ ሚድያ ገይሮም ገለ ገይሮም መርኣያ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ስለዚ መርኣያ ክትከውን ከይትጠንቀቕ ማለት እዩ የቐኒየለይ ሸርግወሩ